هل نزلات البرد بتأثر على جنيننا؟ تعالي اقولك. هل العطس او الزكام او السعال ممكن يسبب مشكلة للحمل او يسبب الإجهاض مثلا؟ تعالي نتكلم في الموضوع. بس في البداية لو مش مشتركين في القناة نشترك في القناة، نفعل زر الجرس عشان يوصلنا كل جديد وحصري من القناة، والقناة تكبر بيكو وليكو ان شاء الله. يلا بينا نبدأ الفيديو. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا زي ما احنا عارفين ان طبيعي وامر شائع جدا خاصة في فصل الشتاء ان تصاب الحامل بنزلات البرد، وطبعا السعال كمان امر شائع جدا ان تصاب به الحامل خلال شهور حمله. فطبعا زي ما احنا عارفين ان العطس ملوش اي تأثير، او السعال ملوش، او الكحة ملهاش اي تأثير على جنينك. في مقولة شائعة بتقول ان العطس بشدة او السعال بشدة ممكن يسبب لك الإجهاض، ولكنها مقولة غير صحيحة رغم انتشارها ما بين السيدات الحوامل وخوفهم الدائم والمستمر عند إصابتهم بالسعال أو نزلات البرد من حدوث هذه المشكلة. ولكن طبعا زي ما قلنا خرافة من الخرافات المنتشرة حول طبعا الحمل. طبعا زي ما قلنا ان مفيش اي تأثير للسعال او الكحة او نزلات البرد على جنينك، ولكن اذا اخذتي كافة التدابير اللازمة والاحتياطات اللازمة لعدم حدوث اي مضاعفات او اي مشاكل. اما لو اهملتي الامر وطبعا ما اخدتيش الادوية اللازمة ولم تخبري طبيبك بالامر ولم تستعيني طبعا بخبرته في مجاله واهملتي خالص الموضوع، فطبعا وارد جدا حدوث اي مضاعفات تؤثر عليكي وتؤثر على جنينك. لذلك عند حدوث نزلات برد طبعا يصاحبها ارتفاع في درجة حرارة او سعال، فعليكي اخبار طبيبك فورا بالامر لتفادي حدوث اي مضاعفات زي ما قلنا او اي مشاكل تؤثر عليكي في البداية وبالتالي تؤثر سلبا وبطريق غير مباشر على جنينك. بكده النهاردة نكون جاوبنا على السؤال بتاعنا. اتمنى من الله ان انا اكون فدتك وصلت لك المعلومة، وطبعا بشكل سريع زي ما انت متعودة استودعكم الله الذي لا يضيع ودائعه، اترككم في رعاية الله وامن حفظكم الله ورعاكم. مع السلامة، باي باي.